مشاهدون الأعزاء أهلا بكم ومرحبا في حلقة جديدة من برنامج سحر الكلام، ويسعدنا كثيرا أن يكون ضيف هذه الحلقة هو الشاعر الكبير محمد المهدي المجذوب. ولد بمدينة 1919، ويعد من المجددين في الشعر العربي والسوداني، ومن جيل ما بعد رواد النهضة. والده هو الشيخ المتصوف المعروف بالسودان محمد المجذوب، المنجين من قبائل الشمال الأوسط السوداني. ومثله مثل أقرانه، فقد دفع به والده إلى خلوة وهو صغير، فتعلم فيها القراءة والكتابة وعلوم القرآن، ثم ارتحل إلى الخرطوم للتحصيل المدرسي بكلية غردون التذكارية، وتخرج من قسم المكتبة كاتبا. عمل محاسبا في حكومة السودان، وتنقل بين الشمال والجنوب والشرق والغرب، مما أفاده في صنع ذخيرة خيالية مهدت مع استعداده الفطري لتطور صنعته الشعرية. كان المجذوب من المكثرين في الشعر، فأخرج عدة دواوين شعرية، وكان نشطا في أبناء جيله، فحرر وكتب في عدة مجلات وصحف سودانية وعربية، وكان مجيدا للغتين العربية والإنجليزية، فعمل عدة حوارات مع إذاعات محلية وعربية وعالمية، كما قدم لعدد من الكتب والدواوين الأخرى. من أعماله الشعرية ديوان نار المجاذيب 1969، ديوان الشرافة والهجرة 1973، ديوان منابر 1982، ديوان تلك الأشياء 1982، شحاذ في الخرطوم 1984، وهي مسرحية شعرية، ديوان القسوة في الحليب 2005، ديوان أصوات ودخان 2005، ديوان غارة وغروب 2013. توفي في العام 1982، له الرحمة والمغفرة. ربي على المدثري، وتجاوز عن ذنوبي واغفري، وأعني يا إلهي بمتاب أكبر، فزماني ولع بالمنكر. درج الناس على غير الهدى، درج الناس على غير الهدى، وتعادوا شهوات وتمادوا، لا يبالون وقد عاشوا الردى، جنحوا للسلم أم ضاعوا سدى. أيكون الخير في الشر انطوى والقوى،
خرجت من ذرة هي حبلة بالعدم، أتراها تقتل الحرب وتنجو بالسلم، ويكون الضعف كالقوة حقا وزماما، سوف ترعاه الأمم وتعود الأرض حبا وابتساما. رب سبحانك مختارا وقديرا، أنت هيأت القدر ثم البشر آية منك ونورا. هو عين الله، لولا ضوءه لم نرى العالم في شتى الصور. جعل الموت رجاء وبقاء وقراثا، منه لا يفنى الثمر. صل يا ربي على خير البشر، الذي أسرج في ليل حراء قمرا أذهر من بدر السماء. يقرأ الناس على أضوائه حكمة الخلق وأسرار البقاء. من إله قد هدى بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صل يا ربي على المدثر، وتجاوز عن ذنوبي واغفري، وأعني يا إلهي بمتاب أكبر. ليلة المولد يا سر الليالي والجمال، وربيعا فتن الأنفس بالسحر الحلال. موطن المسلم في ظلك مشبوب الخيال، طاف بالصار الذي أثمر عنقود سنا كالثريا. ونضع عن فتنة الحسن الحجاب، ومضى يخرجه زيا فذيا. وزهى ميدان عبد المنعم، ذلك المحسن حياه الغمام. بجموع تلتقي في موسم والخيام، قد تبرجنا وأعلنا الهيام. وهنا حلقة شيخ يرجحن، يضرب النوبة ضربا فتئن وترن، ثم ترفض هديرا أو تجن، وحواليها طبول صارخات في الغبار. حولها الحلقة ماجت في مدار، نقذت ملء الليالي تحت رايات طوال. نقذت ملء الليالي تحت رايات طوال. المهدي مكذوب ابن عمي، نحن نسميه الشيخ مهدي، هو شيخ ابن الشيخ ابن الشيخ. محمد المهدي مكذوب عبقري. أنا في اعتقادي أن العالم العربي في ذلك القرن، إذا استثنينا أحمد شوقي وحافظ إبراهيم، وأكون صادقا للمستمع العربي الآن، ليس في الوطن العربي السوداني ولكن في العالم العربي، لم ينجب مثل اثنين، محمد سعيد العباسي محمد المهدي مكذوب. هذه عبقرية تجلت في القربان والبشارة، تجلت في تلك الأشياء، تجلت في نار المجاذيب، تجلت في كل صفحة وورقة كتبها هذا العبقري محمد المهدي مكذوب. البنيات في ضرام الدلاليك تسترن فتنة وانبهارا، من عيون تلفت الكحل فيهن وأصغى هنيهة ثم طارا. نحن جئنا إليك يا أمها بالزين والعديل المنقى، نحن جئناك حاملين جريد النخل فألا على اخضرار ورزقا. العذارى ألوانهن الرقيقات، نبات الظلال شف وحار، رامته الخدور ينتظر الموسم حتى
يشع نورا ونارا، ينبري الطبل ينفض الهزج، الفيننا طيرا تفرقا واشتجارا، موكب من مواكب الفرح المختال، عصرا في شاطئ النيل سارا، يسفر غفلانا فلم ننس في الزحام الجوار، والعبير الحنون هلل في صدري طيفا موصلا واحتذارا، نحن جئنا إليك يا أمها بالزين والعديل المنقى، نحن جئناك حاملين جريد النخل فألا على اخضرار ورزقا. البنيات في ضرام الدلاليك تسترن فتنة وانبهارا، من عيون تلفت الكحل فيهن بنيهة ثم طارا. البنيات في ضرام الدلاليك فتنة وانبهارا، من عيون الكحل فيهن وأصغى هنيهة ثم طارا. نحن جئنا إليك يا بالزين والعديل المنقى، نحن جئناك حاملين نخل فألا على خضرار ورزقا. أم العروس جينا لك وجبنا العريس باركناه لك، جينا لك وجبنا العريس باركناه لك، العذارى ألوانهن الرقيقات، نبات الظلال شفى وحارى، رامته الخدور ينتظر الموسم حتى يشع نورا ونارا، ينبري الطبل الهزجا الفيننا طيرا تفرقا واستجارا، موكب من مواكب الفرح المختال، عصرا في الشاطئ النيل سارا، عديل يا بيضاء يا ملايكة سيري معاه، عديل شايم بقدر طلاء، عديل يا بيضاء يا ملايكة سيري معاه، عديل شايم بقدر طلاء.
الجمال الغرير يسفر غفلانا، فلم ننسى في الزحام الجوار، والعبير الحنون هلل في صدري طيفا موصلا واحتذارا. نحن جينا إليك يا أمها بالزين والعديل المنقى، نحن جيناك حاملين جريد النخل لن على اخبرار ورزقا. عريسنا ساي ذا النخل الليل زينا، الليل ورد البحر عدينا النخل لذينا، البنيات في ضرام البلاليك تسترن فتنة وانبهارا، من عيون تلفت الكحل فيهن وأصغى هنيهة ثم طارا. نحن جينا إليك يا أمها بالزين والعديل المنقى، نحن جيناك حاملين جريد النخل فألا على اخضرار ورزقا. Thank you.